السلام عليكم، أهلين وسهلين ومرحبتين. اليوم بإذن الله حابة أوريكم كيفية إصلاح المكياج اللي تعرض للكسر وأصبح مفتت زي ما تشوفوا أمامكم. طبعا هذه العلبة اشتريتها جديدة وللأسف طاحت مني وتكسرت بالشكل التالي. استخدام المكياج المفتت بهذا الشكل مزعج لأنه الألوان ممكن تختلط ببعضها فيصعب استخدام لون معين. الشيء الثاني أنه يسبب اتساخ المكان اللي تخزنوها فيه، فرح تضطر أنكم دايما تحطوها بشكل أفقي وبشكل حذر وعشان ما تتكبكب معاكم، وسالفة طويلة عريضة. راح نحتاج إلى فرشة مكياج فقط لفصل الألوان عن بعضها. بالنسبة للمادة المثبتة راح نستخدم كحول سائل أو بخاخ، وكذلك ممكن استبداله بسيرم، أي نوع سيرم موجود عندكم في البيت. راح نحتاج إلى أعواد أسنان ومناديل اللي هي المناديل اللي تستخدم بشكل يومي في المنزل. راح نحتاج أيضا إلى جسم لكبس المكياج مكانه، أي جسم ذو سطح مسطح، ممكن يكون مربع أو ممكن يكون دائري على حسب علبة المكياج اللي قاعدين تستخدموها. رح نبدأ الآن بالخطوة الأولى وهي فصل الألوان عن بعضها. رح نستخدم الفرشة لتنظيف المنطقة المحيطة ولفصل الألوان اللون عن الآخر. ممكن أحيانا إذا صارت الألوان متداخلة عندكم وكان اللون عاجبكم نتيجته، ممكن تفصلوا البقايا هذه في علبة مستقلة وتستخدموها كلون جديد ثالث ناتج معكم. فرح نبدأ ننظف إلى أن نفصل اللونين عن بعضها. راح أبدأ الآن بتثبيت الشادو الذهبي هذا باستخدام طريقة الكحول. الكحول عادة ممكن تلقوه على هيئة بخاخ، ممكن نستخدمه على هيئة سائل بحيث أننا نضيف بضع قطرات ثم نبدأ بخلط الشادو باستخدام عود الأسنان. احرصوا أنكم تخلطوا بشكل متساوي، حتى لو في جزء ما تكسر كسروه واخلطوه بشكل كامل والحواف مروا عليها بحيث أنه يتوزع بشكل متساوي. استخدام الكحول هنا راح يفيدني في ثلاثة أشياء. الشيء الأول أنه بيساعدني أن المادة تتجمع وتتكتل عندي فيسهل عندي تثبيتها. اثنين، راح يساعدني في تعقيم المادة لأن الكحول عبارة عن مادة معقمة. ثالثا، هو مادة متطايرة فراح يتطاير بسرعة ويجف معي الشادو بشكل سريع، وما راح أخاف من وجود بقايا من المادة فيه. الخطوة الثانية راح أبدأ باستخدام منديل لكبس الشادو في مكانه وللتخلص من كمية الكحول الزائدة بالضغط بطرف الإصبع. بعدها راح أستخدم أي سطح أملس سواء كان مربع أو دائري على حسب شكل فتحة الشادو، بالتالي أحاول أكبس بشكل لطيف حتى يتساوى تماما. كل مرة أشيك إذا كان وضعه تمام ولا أكمل. احذروا بس من الكبس بشكل كبير جدا بحيث أنه ما يطلع الشادو إلى خارج مكانه، فالكبس راح يكون بطريقة لطيفة جدا. بعض الناس ما يستخدم لا الكحول ولا السيرم للتثبيت، ولكن يستخدم فقط المنديل وعملية الكبس. برأيي أن هذه الطريقة راح تسبب لنا فوضى كبيرة في المكان وراح نفقد جزء من الشادو أيضا خلالها. فأفضل وجود مادة تساعدني على التماسك وبعدها تتبخر ولا تقعد مكانها عاد بسلامتها. نبدأ الآن بإصلاح اللون الثاني، ومع هذا اللون قررت أني أجرب طريقة السيروم وراح تكون أول مرة أجربها. الخطوات راح تكون نفسها، فقط المواد راح تختلف. لكن بما أن السيروم مادة أثقل من الكحول قررت أني أبدأ بالتكسير قبل. أتوقع أنه راح يكون كذا أسهل الوضع، لكن الخطوات راح تكون نفسها. فراح أبدأ بإضافة قطرات من السيرم وخلطها باستخدام عود الأسنان. لاحظت في هذه الطريقة أنه خلط السيرم مع الشادو كان أصعب، بحيث لو تلاحظوا أنه قاعد يكتل في أماكن وأماكن لا، فكان الخلط بالتساوي أصعب شوية من خلط الكحول مع الشادو. بعدها راح أكمل بنفس الخطوات. راح أستخدم منديل لعملية الكبس والتخلص من الزائد من المادة المستخدمة للخلط. لكن في هذه الحالة لاحظت في عملية الكبس أنه الكبس هنا كان أسهل من عملية الكبس مع الكحول، فبالتالي لو تلاحظوا كل مادة لها حسناتها وسيئاتها، فرح نترك لكم طبعا حرية الاختيار. ممكن تجربوا هذه وتجربوا هذه، وأحيانا الظروف هي اللي تحكمنا حسب المواد المتوفرة عندنا.
من الخيارات الممكن تنفيذها في حالة مثل هذه، لما يتكسر عندنا لون مثلا من باليت، حصل معايا مرة اني كنت ما احتاج بقية الباليت، احتاج هذا اللون فقط، فرحت نقلته في علبة ثانية، وممكن تخلوه باودر زي ما هو، وممكن تكبسوه بنفس الطريقة في العلبة الجديدة. في كلا الحالتين راح تستخدموه بشكل متكافئ. طيب ممكن أحد يقول ليش نسوي هذا كله؟ ممكن ياخذ مني وقت وياخذ مني مجهود، ليش ما أتخلص منها وأشتري علبة جديدة؟ طيب أحب أذكركم أنه المكياج شيء مو رخيص بداية. ثانيا إحنا نحاول نحد من النفايات الموجودة في العالم. في النهاية شكرا لاستماعكم، اللهم انفعنا بما علمتنا وانفع بنا. حاولوا دائما تنشروا أي مقطع يفيدكم بأي معلومة. لا تنسوا تضغطوا زر اللايك لأنكم تدعمونا، واشتركوا في القناة وشغلوا زر التنبيهات بحيث يوصلكم تنبيه في حالة نزول أي مقطع جديد على قناتنا. شكرا لكم، سلام.